كل اللي عم بفوتوا لعندي يسبوا ويهينوا. وهيدا ليكن بدي لكم شغله، جوال اليوم منا جوال 2015، جوال اليوم كتير تغيرت وانا كتير قويت، وكل كف باكله بحياتي بقويني. واذا انتم كنتوا مستنظرين انه روح على جنازه ويا ويلي ويا دلي واقعد تكب حالي بالارض، no، انا وقت الموجوعه بوجع لحالي مع اصحابي مع عائلتي مع محبيني. ما بيهمني اذا رح تقولوا عني قاسية وبلا قلب، كل هول ما بيعنوا لي بكل عن جد عن جد عم تعذبوا حالكم، لا ما رح رد بقى وخلص. يعني I don't care عن جد شو بتحكوا شو بتقولوا. انا مش انا ضميري مرتاح، انا ضميري مرتاح خيي، انا بلا قلب، okay انا ماني منيحة وانا ما حبيته وانا خنته وانا ما بقى، كل هول اللي عم تحكون عن جد je m'en fous اخر همي. بس اعملوا معروف ما تتدخلوا بابني، لانه يلي بيتدخل بابني ما رح اسكت له بالقانون. مش انه رح اقعد على اليوتيوب اعمل معكم.